فلسطين راهي تنادي، هل من مجيب؟ شكون اللي راح يتحرك باش يعاونك وينجيك؟ فلسطين راهي تنادي، شكون راح يجيك؟ شكون يفاجئ عليك وشكون عمره ما حيلاشيك؟ فلسطين راهي تنادي، هل من مجيب؟ شكون اللي راح يتحرك باش يعاونك وينجيك؟ فلسطين راهي تنادي، شكون راح يجيك؟ شكون يفاجئ عليك وشكون عمره ما حيلاشيك؟ الامور راهي معفنه من القطاع للضفه، كلش رايب خايب وبلاصه ما بقات نظيفة. ربي يلطفها، كلش راهو خرابه، كلش تحت الغبار، خطا كل يوم كاينين غراط. الطغاة غاط، ظلم ودمار، عايشين غير في الظلام، حياتها كلها راي دمار. اطفال بدون ضمان، امهات راهي ارامل، تراهم في البراري مرميين في كل الاراضي. الصور راهي شاهده، كلش مسجل، دمروا المدارس الكنائس والمساجد، أسروا مساجن أطفال ولا الشياب، قصف كله عشوائي حتى في المستشفيات. شبابها كلها متشردة، من كل الحقوق متجردة، كل خطرة تشوف ضربة جاتها في رجلها وجهها في جلدها، حراسة عليهم متشدة، كل جبهة تلقاها جدة، شيوخهم في وقت الشدة راهي ساجدة وفي ربي الشدة. فلسطين راهي تنادي، هل من مجيب؟ شكون اللي راح يتحرك باش يعاونك وينجيك؟ فلسطين راهي تنادي، شكون راح يجيك؟ شكون يفاجئ عليك وشكون عمره ما حيلاشيك؟ فلسطين راهي تنادي، هل من مجيب؟ شكون اللي راح يتحرك باش يعاونك وينجيك؟ فلسطين راهي تنادي، شكون راح يجيك؟ شكون يفاجئ عليك وشكون عمره ما حيلاشيك؟ أراضي مقدسة بصح محتلة، أمتنا مقسمة خطك منحلة، شعوبنا مقصرة بصح فرحانة، قلوبنا راهي قاسية على ديك رانا في حالة. مش راني نقول لك يا هيج وحررها ولا روح جيب السلاح باش نحاربوا ديك اللي حاربها، دي حاجة صعيبة يحبلها ومش قادر تتحملها. وانا يا حبك دير حمله ترحمها ولا تحرمها، الناس لتما حلمها تاكل تشرب ولا تداوي، حبه كسوه ولبسه مفصلة وستره باه تداوي، حبه تربي دراري اليتيم راه يعاني، حايب ساكن واسع ويعيش حياة سعيدة عادي. كل واحد فينا يجتهد، كل واحد بطريقته، كل واحد فينا يجاهد باسلوبه ولا عقليته، وادعم القضية ولو باضعف الايمان، انت دير اللي عليك والباقي على ربي المنان. فلسطين راهي تنادي، هل من مجيب؟ شكون اللي راح يتحرك باش يعاونك وينجيك؟ فلسطين راهي تنادي، شكون راح يجيك؟ شكون يفاجئ عليك وشكون عمره ما حيلاشيك؟ فلسطين راهي تنادي، هل من مجيب؟ شكون اللي راح يتحرك باش يعاونك وينجيك؟ فلسطين راهي تنادي، شكون راح يجيك؟ شكون يفاجئ عليك وشكون عمره ما حيلاشيك؟ فلسطين راهي تنادي.